منتصر دونك شفت اليوم بصراحه فيراج اكسبسيونيل لي بونترول الدخله عالميه الافلام انيفرسير اكسبسيونيل نتاع زاباتيستا دونك لي مع ليفينمون هذايا الجمهور اللي مش مقصر ويقف ويضحي مع الفريق. ايه صحيح نعرفوا نحن جمهور ليسبيرونس كما ذا اللي جوات الكل نجم ندخل جمهور كبير برشا انيفرسير تاع زاباتيستا جو كبير معناتها جمهور من اول دقيقه لاخر دقيقه دز معنا ومش حتى اليوم بركه معناتها في كل ماتشات من اول سيزون حتى نحكيو معناتها لي زاني قبل جمهور ليسبيرونس ديما حاضر وان شاء الله ديما جمهور ورانا ونحن الاكثريه زاد نكوروا باش نفرحوا جمهور ليسبيرونس وان شاء الله تقعد العلاقه بين نحن والجمهور ديما هكا ان شاء الله. اليوم كي دخلت هزيت راسك شفت الدخله يعني انورم الدخله كانت. اي بالطبيعه واحد كي يدخل ما ينجمش توا يفل الدخله كيما هكا معناتها تدخل دور على اليمين تلقى الدخله ومعناتها تدخلك في الماتش من الاول معناتها تزيد قويك وتحب تربح معناتها باش تفرح الجمهور هذاك وان شاء الله ربي معنا ونفرحوا جمهور ليسبيرونس ان شاء الله. ميساج الاخراني لزاباتيستا عيد ميلادها شفت الدخله شفت الفلامات شو كبير كان في الجرادان. بون ان شاء الله كل عام وهم عاين بخير يعطيهم الصحه اليوم على الدخله الحلوه اللي عملوها شفنا معنا الببليك الكل اليوم دز معنا دخله مزيانه وقعد يعاون فينا ويشجع فينا لاخر لحظه نشكرهم برشا وان شاء الله نحن كيما قلت لك ان شاء الله الماتش الجايين نفرحوهم اكثر وان شاء الله هما كالعاده يعاونونا ويدزونا. اللي انا باش نسالك على الجمهور الببليك ما قصرش عيد ميلاد زاباتيستا دونك كليما هزيت راسك في الانتري شفت الدخله وشفت الفلامات وشفت الجو والناس الكل واقفه مع الفريق اليوم. صحيح هذا مش غريب على جمهور الترجي متعود ابداعات كبيره ذا اللي يعمل فيها كيف زاد يدس فينا من الاول للاخر ذا اللي بالمعنى كيما نقولوا جمهور كبير وجمهور عظيم ان شاء الله احنا نحاولوا ديما نفرحوه ان شاء الله كيما نقولوا نوعدوه بالترشح ان شاء الله من كينشاسا وان شاء الله كيما قلت لك نفرحوه بتترويات ان شاء الله. Anis, il y avait l'anniversaire du groupe Zapatista, vous le connaissez un petit peu parce que c'était le show aujourd'hui, donc un petit mot sur cela, le public était intense, c'était trop intense au gradin, il y avait des flammes, il y avait en arabe on dit une dakhla, donc tu connais un petit peu ce show? Dakhla, je connais pas trop ce show, mais je sais que c'était le feu dans les tribunes avec les fumigènes etc. Je pense qu'il y a eu quelques bagarres aussi, malheureusement. Mais voilà, le plus important c'est que les supporters soient là. Aujourd'hui ils ont fêté leur anniversaire, donc voilà, merci encore une fois à eux d'être là. Et puis voilà, qui continuent à nous soutenir pour se qualifier et puis aller le plus loin possible dans la compétition. معاك في اللي تحبه أورانج.